اللي قدام حضرتك ده جهاز كمبيوتر بيقدر يشيل حوالي 250 ألف صورة، 20 ألف أغنية وأفلام كتير قوي، وكل ده ممكن تخزنه على فلاشة صغيرة خالص. طب لو جينا نقارن ده بالعقل البشري بتاعنا، يا ترى مين يكسب؟ لو بتفكر في الإجابة يبقى للأسف أنت ما عندكش أي فكرة عن الجهاز المعقد اللي في دماغك. صديقي المشاهد، أحب أقولك إن العقل البشري يقدر يقوم بعشرة كواردليون عملية في الثانية الواحدة. وبالمناسبة الكواردليون الواحد بيساوي مليون مليار. انت بقى متخيل كمية العمليات اللي بيقوم بيها عقلك في الثانية الواحدة؟ ما سألتش نفسك مين اللي بيدي اوردر للدم انه يجري في عروقك بضغط معين، وفي نفس الوقت بيدي اوردر لقلبك انه ينبض برضه بنظام معين يحافظ بيه على حياتك؟ وهو برضه اللي بيدي اوردر للخلايا اللي في جسمك اللي عددها بيوصل من 6 ل 60 تريليون خلية، وبيعمل كل ده وانت مش حاسس بحاجة. وما تقدرش انك تتحكم في الاوردرات دي، يعني ما تقدرش تقول لقلبك يوقف نبض مثلا. لكن اللي تقدر تتحكم فيه هو عقلك الباطن. ايه هو بقى العقل الباطن واتحكم فيه ازاي؟ قبل أي شيء لازم تعرف إن من 90 ل 95% من أحداثك اليومية ما بتتخزنش في الذاكرة العادية بتاعتك. يعني مثلا لو حضرتك طلبت رقم تليفون عميل من العملاء بتوعك في الشغل، بعد ما تطلبه ب10 ثواني هتلاقي نفسك مش فاكره. وانت ماشي في الشارع عينيك بتشوف حاجات كتيرة جدا: وشوش الناس اللي ماشية جنبك، أسماء المحلات، أرقام العربيات، أرقام الشوارع. وكل ثانية عقلك عمال يخزن تريليونات البيانات اللي انت بتشوفها. بس عقلك الواعي عارف ومدرك كويس جدا انك مش هتحتاج البيانات دي تاني، فبيخزنها برضه بس مش عنده، بيخزنها في العقل الباطن. عقلك الواعي بيشتغل بس لما تواجه تجارب جديدة. لكن مش منطقي يعني انك كل ما تيجي تقعد تفكر ازاي هتقعد، وتيجي تقف تفكر ازاي هتقف، او تفكر مثلا في كل خطوة هتمشيها برجلك بتمشيها ازاي. العقل الباطن بقى هو اللي بيتحكم في العادات بتاعتك، بتحب ايه ما بتحبش ايه، بيتحكم في شخصيتك، خجول متسرع خواف، ده حتى طريقة مشيتك وخطك في الكتابة هو اللي بيحددهم. طب بناء على ايه بيحدد الكلام ده؟ كل ده بناء على التجارب اللي انت عشتها قبل كده، وممكن تكون مش انت اللي عشتها لكن شفتها بتحصل قدامك من ناس مؤثرة في حياتك. وطبعا عقلك الباطن مخزن كل ده عنده لانه ما بينساش حاجة، والنتيجة بتكون ان عقلك الباطن هو اللي بيكون شخصيتك. واول ما بتتحط في اي موقف عقلك الباطن بيدور في الملفات اللي مخزنها عنده ويشوف انت كنت بتتعامل ازاي في الموقف ده وانت صغير، او اللي حواليك كانوا بيتعاملوا ازاي وانت اتأثرت بيهم، ويبتدي يتعامل معاك عن طريق المؤثرات الخارجية لجسمك. انت مثلا لو في موقف انت عادة بتخاف منه، عقلك الباطن هيخليك متوتر، بتترعش، بتعيط ومش مركز، مع ان غيرك ممكن يبقى في موقف اصعب من اللي انت فيه وعادي جدا مش حاسس بحاجة. وده لان خبراتكم المتخزنة في العقل الباطن مختلفة. علشان كده الاشخاص اللي شخصيتهم سوية دول بالاساس وهم اطفال كانوا محاطين باهل واصدقاء شخصيتهم سوية ومروا معاهم بتجارب سوية زيهم، على رأي الحكمة اللي بتقول ارني اصدقائك وسأريك مستقبلك. واحد مصاحب علي علوكة واشرف كوخة عايزين نطلع ايه طيار. المشكلة في العقل الباطن انه مش بيعرف يفرق بين الحقيقة والخيال. ايوه ما تستغربش، يعني مثلا لو حضرتك نايم وحلمت بكابوس بتلاقي نفسك قايم بتصرخ وعرقان ومتوتر وخايف، مع انك فعليا انت مفيش اي حاجة حصلت لك، بس للاسف عقلك الباطن ما قدرش يفرق بين الخيال وبين الحقيقة. ولكن خلينا نقول ان العلماء استغلوا العيب ده لصالحهم، لان بما ان العقل الباطن ما بيقدرش يفرق بين الوهم والحقيقة، يبقى انا اقدر اوهمه باي حاجه واخليه يصدقها. مجموعه من الدكاتره عملوا تجربه غريبه جدا، جابوا مجموعتين عندهم نفس المرض، ادوا مجموعه منهم حبايه الدواء الحقيقي للمرض، والمجموعه التانيه ادوها حبايه شكلها بالظبط لكن ما فيهاش اي مواد كيميائيه ولا مسكنات ولا ليها لازمه اصلا. وبعد فتره العلاج كانت المفاجاه ان المجموعتين خفوا من المرض، والتحاليل ادت نفس النتائج بالظبط. مستغرب؟ امال لو سمعت دي بقى. الدكتور اللي قدامك ده دكتور بروس موزلي، جاله راجل كبير في السن عنده مشكلة في ركبته ولازم عملية جراحية. الدكتور جهز أوضة العمليات، جاب الفريق الطبي دكتور التخدير، وبالفعل ادى بنج كل للمريض وفتح مكان العملية. بس ما عملش العملية، زي ما فتح زي ما قفل. وعشان يبقى مقنع أكتر صور نفسه فيديو كأنه بيعمل العملية بالظبط. وبعد 10 ساعات المريض فاق من البنج ووروه فيديو العملية وباركوله إن العملية نجحت، وخلوه في المستشفى الفترة العادية اللي بتبقى بعد العملية عشان يبقى العملية أكتر إقناعا. وبعد الفترة دي سألوه أنت حاسس بإيه دلوقتي؟ قال لهم بتحسن كبير عن الأول. وبعد ما خرج من المستشفى لقى نفسه فعلا قادر يمشي على رجله كويس جدا،
ولما حاولوا يقنعوه ان هو ما عملش العمليه اصلا ما صدقش في الاول وفكرهم بيهزروا، وبعد كده اقتنع. ولما سالوه انت خفيت من الدكتور موزلي ولا من عقلك، قال ان الدكتور موزلي كان سبب، لكن عقلي هو اللي عالج المشكله اللي عندي. I got to credit Dr. Mosley for doing what he did, but it was my mind that cured the problem. طب ما احنا هنا لازم نسال سؤال مهم، ازاي العقل الباطن بيعالجنا؟ هقول لك يا سيدي، اولا الطريقه دي في العلاج مش جديده، دي موجوده من القرن ال 18. الوقت ده كانت الادويه مش متوفره قوي لكل الامراض، فكان الدكتور لما ما يلاقيش دواء للمريض بتاعه بيديله اي حاجه زي السكر او حقنه ميه مثلا، وكانوا بيلاحظوا فعلا ان المريض بيخف ازاي بقى؟ اشرح لك. العلماء اكتشفوا ان المريض لما بياخد الدواء الوهمي مجرد شعوره انه كويس بيفرز هرمون اسمه الاندروفين او هرمون السعاده، وده بينظم ضغط الدم وضربات القلب، وفي نفس الوقت مسكن للالام، وبيدي اشاره للمخ ان كل حاجه سليمه ومفيش وجع في اي حته في الجسم. وده بيحصل معاك لو هتلاحظ ان انت لما بتكون تعبان بس قاعد مع اصحابك ومبسوط بتحس انك كويس ومش حاسس باي تعب، ومجرد ما بترجع قاعد لوحدك بتحس بالتعب تاني. ولو اخدت بالك انا قلت مجرد شعورك انك كويس، يعني اساس العلاج هو انت. وده برضو معناه خطير جدا، انك ممكن تاخد علاج حقيقي وفعال للمرض، بس لمجرد شعورك ان الدواء ده مش هيجيب نتيجة، او ان حالتك ميؤوس منها، او انك مش واثق في الدكتور اللي كتب لك الدواء، ممكن الدواء فعلا ما يأثرش معاك حتى لو هو فعال. ولقوا بعد كده ان الموضوع مش مرتبط بالطب وبس، ده مرتبط بكل حاجة. لو شعورك دايما انك كويس وان الحياة معاك جميلة، هتبقى كويس فعلا والحياة معاك جميلة، حتى لو العكس هو الصحيح وان في عندك مشاكل. وده اللي بيسموه قانون التجاذب الفكري، وهو ان عقلك الباطن بيتحول لمغناطيس، كل حاجة بتفكر فيها بتحصل لك. what you think what you get، اللي بتفكر فيه هو اللي هيحصل لك فعلا. وبالتالي العكس برضو، لو انت متشائم وشايف الدنيا سودة، فحب اقولك انك هتفضل شايفها سودة لحد ما هتتحول فعليا وتبقى سودة. انا عايزك تروق كده وتهدى، ما عرفناش معاك لان احنا اساسا قرفانين ومخنوقين، احنا هنا في سله واحده فما فيش اي وقت حد ينط من السله دي. ويا ريت يعني تفائلوا بالخير تجدوه، ويا ريت كمان تعمل شير للفيديو وتشترك في القناة عشان تشوف الفيديوهات القديمة وتستنى الفيديوهات الجديدة. سلام، اشوفكم الحلقة الجاية.